اللي اعطيتني اياهم؟ الله يخلي لي اياك يا اخي، لولاك انا ما بعرف شو كنت بدي اساوي. مصاري؟ منين جايبه المصاري انت؟ شو بك اخي؟ مو انت اللي بعثت لي اياهم مع جارك؟ جاري؟ ايه صح صح، كنت عم بمزح معك انا. خدي روحي زبطي امورك، توكلي على الله. روح يا اخي، الله يكتر خيرك ويرزقك من عالي سما يا رب، جبرت خاطر هالولد. يلا السلام عليكم اخي. مين اعطاها عجب؟ منين جابت هالمصاري هي؟ منين جابتهم عجب ما بعرف. انا اللي اعطيتهم اياها جار. انا اعطيتها المصاري وقلت انه من عند اخوكي الشهم القبضاي. ايوه، ليش اعطيتها انت يا جار؟ اعطيتها لاني شفتك انت ما فيك ضمير. سمعت من انا وواقف على الدرج كيف عم تطلب منك مساعده وهي بحاجه، وهي اختك، اختك هي.